السلام عليكم، اهلا بيكم في قناة برندا كروشيه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. فيديو جديد لماسك الكمامة، وفي الفيديو ده هنعمل ماسك الكمامة بشكل جديد ومميز جدا، وكمان طريقة بسيطة ومناسبة للمبتدئين. كمان هنتكلم عن سعر ماسك الكمامة، وكمان هنتكلم عن طريقة قياس الطول بالنسبة لماسك الكمامة علشان نقدر نحسب افضل طول لماسك الكمامة بالنسبة لمحيط الراس اللي احنا بنعمل له ماسك الكمامة. كنا في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن توفير الخامات بتاعة ماسك الكمامة وازاي بنقدر نعملها باكتر سعر مناسب لينا وللعملاء بتوعنا. لو انتوا لسه مشفتوش الفيديو هتلاقوا لينك الفيديو في صندوق الوصف. كمان حابة افكركم لو انتوا لسه مشتركتوش تشتركوا في القناة علشان تشوفوا كل جديد. هتلاقوا كلمة اشتراك او سبسكرايب تحت الفيديو، دوسوا عليها وكمان دوسوا على علامة الجرس علشان توصل لكم كل فيديوهات القناة. بالنسبة لطريقة القياس علشان نقدر نحسب طول ماسك الكمامة انه يكون مناسب جدا لمحيط الراس ده، فاحنا بنعمل ايه؟ بنجيب المزورة وبنقيس من طرف الودن اليمنى لطرف الودن اليسرى، وبنشوف المقاس قد ايه بالظبط. طبعا المقاس بنقيسه من خلف الرأس علشان احنا بنلبس ماسك الكمامة على خلف الرأس. فبشوف المقاس معايا بيكون قد ايه، فرضا انه طلع معايا 23، فانا بنقص من الرقم اللي بيطلع معايا 4 سنتي، وده معناه ان انا عايزة ماسك الكمامة يكون طولها 19 سنتي. بما ان الكروشيه بيريح معانا وبيمط مع الاستخدام، فاحنا عايزين ماسك الكمامة يكون طوله بعد لما يريح انه يكون مقاسه 19 سنتي بالشكل ده كده. انا لما بجيب ماسك الكمامة وبعلق عليه الكمامة بتبتدي انها تشد وتريح معايا كده بالشكل ده، وكده مقاسها 19 سنتي، وده الطول المناسب لمحيط راس. المقاس عندي من الأذن اليمنى للأذن اليسرى المقاس عندي بيكون 23 سنتي، فده المقاس المناسب جدا للمقاس ده. وبنفس الطريقة بتحسبوا المقاس لأي مقاس انتوا عايزين تعملوه علشان تقدروا تعملوا ماسك الكمامة بطريقة مناسبة جدا بالنسبة لطولها، وما تكونش مشدودة الكمامة على الوش وتكون ضيقة على الوش وتضايق الشخص اللي بيستخدم ماسك الكمامة دي. اكتر خيط بحب استخدمه في ماسك الكمامة هو اليزا كوتون جولد، وبستخدم مع الخيط ده ابرة مقاس 3.5. اول حاجة هبدأ بيها هي الدايرة السحرية، ولو انت ما بتعرفيش تعملي الدايرة السحرية ابسط طريقة ليها انك بتمسكي طرف الخيط بالشكل ده كده وبتعملي حرف اكس على صوابعك بالشكل ده، تلفي الخيط كده وبترجعي تلفي بالشكل ده كده، وبعد كده بتمسكي الخيط. بعد كده هتدخلي بالإبرة تحت الخيط الأول وبتسحبي الخيط التاني بالشكل ده كده، وبتشيلي صوابعك بالراحة جدا بالشكل ده، وبكده انتي معاكي الدايرة السحرية. شايفين؟ بعد كده هرتفع ب2 سلسلة، 1 2، وفي نفس الدايرة السحرية هشتغل 5 عمود بلف، 1 2 3 4 5. بعد كده هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، وفي نفس الدايرة اللي هي الدايرة السحرية هدخل فيها وهسحب الخيط وهشتغل غرزة منزلقة. بعد كده هسحب الخيط علشان اقفل الدايرة السحرية بالشكل ده كده. انا كده خلاص قفلت الدايرة السحرية، وهشتغل بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3. بعد كده بلف الشغل. شايفين المسافة دي اللي هي ما بين اخر عمود كنت اشتغلته واخر 3 سلسلة كنت اشتغلتهم، بعد كده اشتغلت غرزة منزلقة. هشتغل هنا في المسافة دي كده، هي دي اللي هيكون فيها الشغل بتاعي، وهشتغل في المسافة دي 5 عمود بلف. بلف الخيط على الإبرة وبدخل في المسافة وبسحب الخيط، وكده معايا 3 حلقات
بشتغل حلقتين مع بعض بالشكل ده كده، وحلقتين مع بعض. ده كده العمود بلفة، علشان لو انت ما بتعرفيش تعملي غرزة العمود بلفة. ده كده اول عمود، وفي نفس المكان هشتغل 4 كمان علشان يكون معايا في الاخر 5 عمود بلفة. كده 1 2 3 4 5. بعد لما بشتغل 5 عمود بلفة بشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، وبروح على نفس المكان اللي اشتغلت فيه 5 عمود بلفة، اللي هي المسافة دي، وهشتغل فيها غرزة منزلقة. هدخل في المسافة كده وهسحب الخيط، وبعد كده بسحب الخيط من الحلقة اللي على الإبرة، وكده أنا اشتغلت غرزة منزلقة. بعد كده هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، هلف الخيط والشغل بتاعي بالشكل ده كده، وكده معايا نفس المسافة اللي كنت اشتغلت فيها، اللي هي المسافة اللي بين اخر عمود وبين سلاسل اللي انا اشتغلتها في الاخر. نفس المسافة زي ما اشتغلت بالظبط في اول مسافة انا اشتغلت فيها بنفس الطريقة. فهشتغل في المسافة دي 5 عمود بلفة، 1 2 3، كله في نفس المكان، 4 5. وكده انا اشتغلت 5 عمود بلفة في نفس المكان بنفس الطريقة بالظبط زي ما اشتغلت في المرة الاولى. هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، وهدخل في نفس المسافة وهشتغل غرزة منزلقة. بعد كده هشتغل 3 سلسلة كمان، 1 2 3، وهلف الشغل بتاعي، وكده بقى عندي نفس المسافة اللي انا بشتغل فيها كل مرة، 5 عمود بلفة. 1 2 3 4 5. بعد لما بشتغل 5 عمود بلفة بشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، وبروح على المسافة وبشتغل غرزة منزلقة. بعد كده بشتغل 3 سلسلة كمان، 1 2 3، وبلف الشغل وببتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات لحد لما بوصل لطول ماسك الكمامة اللي انا عايزاه. زي ما قلت لكم واحنا شغالين علشان نعرف المقاس مظبوط ولا لا، بنشد الماسك الكمامة بالطريقة دي علشان نعرف انه مع الاستخدام هيريح وهيكون طوله قد ايه، وببتدي ان انا اريح كده واشتغل لحد لما بوصل للطول اللي انا عايزاه. هشتغل لحد لما بوصل ان الطول بيوصل معايا 19 او 20 سنتي، وده اغلب المقاس المناسب للمقاس الكبار او البالغين. فانا هشتغل لحد لما بوصل للمقاس اللي انا عايزاه، وهرجع لكم تاني علشان نكمل مع بعض. كده انا اشتغلت لحد لما وصلت للطول اللي انا عايزاه، ولما بقيس كده وبريح الشغل بتاعي بلاقي انه واصل طوله 19.5، فكده مقاس مظبوط جدا. واشتغلت بالظبط 12 مجموعة من ال5 عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد لما بشتغل اخر 5 عمود بلفة بشتغل 3 سلسلة، وبرجع اشتغل غرزة منزلقة زي ما انا متعودة في نفس المكان، بشتغل غرزة منزلقة. بعد كده هسحب الخيط، شايفين، وهقص الخيط. بعد كده بالنسبة لطرف الخيط بتاع البداية والخيط بتاع النهاية، فالخيوط دي انا بنضفها باستخدام ابرة التنظيف، بنضفها بين الغرز
بعد كده ببتدي ان انا اجيب الزراير وبخيط الزراير بإبرة الخياطة والخيط العاديين. وفي الفيديو اللي فات كلمتكم عن ازاي انتوا توفروا استخدام الزراير بانكم تعملوا وردات صغيرة. الفيديو ده هيعجبكم جدا وهسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف. فانا دلوقتي هخلص التنظيف بتاع الخيط وهخيط الزراير، بعد كده هرجع لكم تاني. ده كده شكل ماسك الكمامة في النهاية، شكل جميل جدا والطريقة سهلة وبسيطة ومش بتاخد وقت خالص. بالنسبة لسعر بيع ماسك الكمامة، فمتوسط سعر البيع من 7.5 ل10 جنيه. ده متوسط السعر. لو انت حبيتي تبيعي اقل من كده او حبيتي تزودي عن كده، دي حاجة بترجع ليكي، لكن مش من حق حد انه يتهم حد بالاستغلال، لان تقييم او سعر البيع ده تقييم لشغلي والخامات اللي انا بستخدمها، لان زي ما قلت لكم سعر الخامات بيختلف من مكان للتاني. فده متوسط سعر البيع. في ناس كمان بتطلعها مجانا او هدية مع الاوردر، دي حاجة جميلة جدا منهم. فكده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وانكم استفدتوا من الفيديو. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، كمان تشتركوا في القناة لو انتوا لسه مش مشتركين. والسلام عليكم ورحمة الله.